الظل لا ذكر ولا أنثى، رمادي ولو أشعلت فيه النار، يتبعني ويكبر ثم يصغر، كنت أمشي كان يمشي، كنت أجلس كان يجلس، كنت أركض كان يركض، قلت أخدعه وأخلع معطف الكحلي، قلدني وألقى عنه معطفه الرمادي، استدرت إلى الطريق الجانبية فاستدار إلى الطريق الجانبية، قلت أخدعه وأخرج من غروب مدينتي، فرأيته يمشي أمامي في غروب مدينة أخرى، فقلت أعود متكئا على عكازتين، فعاد متكئا على عكازتين، فقلت أحمله على كتفي فاستعصى، فقلت إذن سأتبعه لأخدعه، سأتبع ببغاء الشكل سخرية، أقلد ما يقلدني لكي يقع الشبيه على الشبيه فلا أراه ولا يراني.